أهلا بكم. الكتاب اللي قلت لكم عليه Surrounded by Idiots يحكي على 4 types de personnalité. نعرف اللي فما برشا des études يحكيو على types de personnalité وبرشا tests وكل، أما هذا عجبني particulièrement خاطر يعطيك فكرة كيفاش تتعامل مع كل profil معين. باهي، أول حاجة يكلاسي عليها العباد est-ce que introverti ولا extraverti. introverti معناها وقت اللي يبدا قلق وماهوش في صحنه ماذا بيه يركش ويسكر على روحه، وال extraverti وقت اللي يبدا ماهوش في mood وياسر يحب يخرج يسهر قهوة قابل عباد يعمل جو. ثاني حاجة يقسم على أساسها اللي est-ce que احنا نركزوا على les tâches، الحاجات اللي لازم تتعمل، ولا احنا نركزوا على بناء علاقات باهية مع العباد. بالطريقة ذي يخرج هكا deux axes وفيهم quatre domaines، الأخضر والأحمر والأصفر والأزرق. كنت تحب أكثر détails عمل commentaire. ديما نذكر روحي ونذكركم اللي مانيش كيف كيف. bye bye.